السلام عليكم الاخوان الاخوات، ça va؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله عندي لكم واحد فيديو تحذيري بخصوص الناس اللي كتستعمل الشباك الاوتوماتيكي، الناس الموظفين، الناس les salariés، المهم كاع الناس اللي كتستخدم الشباك الاوتوماتيكي. هذا فيديو خاص لكم، وعندي شي اوديوات بصراحة اللي الناس مشاو ليها فلوسها عن طريق هاد الشبابيك، خصوصا الناس اللي كتمشي باش تشري 2000 درهم كتصدق مشات ليها 2000 درهم، وكيقول لهم راكم شاركتوا في دعم الناس المنكوبه بسبب الزلزال، الناس ديال الحوز، الناس ديال تارودانت. واغلبيه الناس ما عارفينش هاد القضية هادي، كيمشيو باش يشريو مساكن رزقهم كيصدقوا خاسرينها. المهم نخليكم بلا ما نطول عليكم، نخليكم مع الاوديوات باش تسمعوا ليهم وبارطاجيو هاد الاوديوات للناس باش تستافد، باش يردوا البال. المهم بلا ما نطول عليكم نخليكم مع الاوديوات. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أسعد الله صباحكم، جمعة طيبة. أيها الإخوان والأخوات اللي كيستعملوا الشباك الأوتوماتيكي ديال جميع الأبناك، لا فيها لا هذه ولا هذيك، بدون استثناء. البلاصة ديك اللعيبة اللي فيها 2000 درهم كنتمنى حتى شي واحد ما يقيسها، راه حيدوا 2000 درهم وداروا فيها مساهمة لضحايا الزلزال وشكرا. راه اللي ورك عليها يعرف راسو راه ساهم ب 2000 درهم، واللي بغى يساهم راه عارف طرق اخرى. ردوا البال ما تقلبوا. راه البنك الشعبي كنت عندهم انا الصباح هذا، قال لك اودي هادشي راه داروه وما علمونا شيء، ولكن راه الناس راه خصهم يقراو، هذاك الشيء راه باين في الشاشة. لو كونوا على بال، كونوا على بال مزيان من الشباك الاوتوماتيكي ديال جميع البنكات، كونوا على بال. تحية وتقديم وتقدير عفوا لجميع الاخوان والاخوات، وجمعه طيبة، وردوا البال مزيان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الاخوات، لاباس عليكم بخير؟ اختي نعيمه شكرا على هذا ال audio. غير اللي بغيت نضيف راه ماشي فقط هذيك البلاصة اللي فيها ديك 2000 درهم، لان استاذه خدامه معايا، غير البارح وقع ليها هادشي. البارح اللي هو البارح فاش صيفط لكم هذاك الاعلان، مشات تيرات وبغات تيري 2000 درهم ما لقاتش بلاصتها. هذيك بلاصة 2000 درهم هي اللي كتبين فيها التضامن مع ضحايا الزلزال. donc مشات هذاك الزر اللي فيه مبالغ اخرى، اللي فيه مبالغ اخرى، ويعني كتبتها بيديها، كتبت بيديها داك ال montant اللي بغات، كتبت بيديها ديك 2000 درهم اللي بغات تخرج، كليكات عليها ما خرجوش ليها الفلوس، خرجت ليها ورقة كتقول ليها شكرا على تضامنكم. ملي مشات الغد ليه la banque قالوا ليها معنا ما نديروا لك، حطي شكاية فقط. هادشي قال لها كتبيع عندك كاتب عمومي ويجي حطي شكاية، ايوا وتسناي حتى يتريطاو الشكايات كلشي من هنا حتى ل 48 يوم، ما بين 45 حتى ل 48 يوم عاد ديك الساعة تيتريطاو الشكايات ويشوفوا ويجاوبوها شنو غادي يقولوا لها. وللعلم انها ماشي بوحدها، لان من خبرات الاخت ديالها جات اخبار من الناس ان 5 الحالات في نفس النهار وقع لهم نفس المشكل. donc الاخوات غير ردوا بالكم مع جميع les banques، ماشي فقط في البنك الشعبي. المهم البنك الشعبي اللي وقع فيه بزاف هاد الضحايا هادو، ولكن ممكن يكونوا حتى les banques اخرين. هادي سرقه، لان هذوك الفلوس فين غادي يمشيو؟ البنك الشعبي ولا غيره، راه ماشي الدولة. الدولة راه حطت الرقم اللي بغى يتضامن، راه حطاتو واضح من نهار الزلزال. وانما هادو راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه داروا واحد الشكل جديد لسرقة الناس، لا حول ولا قوة الا بالله.